وناري خويا اسمع لي هذا الخبر في هذا الفيديو. عرفتي راه اللحم ديالي بردت، راه طاح فيا النص. اسمع اسمع خويا اسمع، الله يستر وصافي. اليوم لبسوا les tenues de combat تاعهم رسميا لبسوها. قال لك رانا رافضين رفض مطلق البوليزاريو، قال لك رانا رافضين رفض مطلق المبادرة الامريكية، شمخها وشرب معها. هذو البوليزاريو قال لك انا رافضينها ولبسوا لك الملابس العسكرية. حابين دوكا تفرضوا عليهم force des bras الحكم الذاتي. قال لك ما نمشي لكش في الحكم الذاتي، ما يمشيش حقه. انتم راكم مستقدرين بالامريكان، شد في الامريكان تاعك برك. نهار اخر ما تقولش ما قلتش، وما تقولش ما قلنا لكش. اللي تعود قاعد في داركم والتفجيرات قدام عينك ما تقولش علاه. الوحيد وانا بعدا كيبان لي ما عندهم حتى شي لبسه اخرى من غير داك اللباس العسكري. من النهار عرفت راسي انا هكا وانا تنشوفهم لابسين لبسات العسكر، ما عندهم حتى شي لبسه اخرى مسكين. ولكن معليش، مع هو بوهاري نديرو له خاطره. هضر معاهم اخويا بونيف، قول لهم الله ينعل الشيطان، راه حنا عندنا وليدات وعندنا عائلات، واش بغيتو تيتمونا ولا كيفاش اصاحبي؟ هضر معاهم اخويا، الله يكبر بك، هضر معاهم صاحبي. والله الا راه الخلعة فينا، راه ما كاينين لا ماكله.